نصلي على سيدنا وسيدكم حضرة مولانا سيد الخلق وحبيب الحق سيدنا محمد، فنقول جميعا كما تعودنا: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله. بلغ العلا بكماله صلى الله عليه وسلم. البخيل من إذا ذكرت عنده فلم يصلي عليه. صلوا على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلغ العلا بكماله صلى الله عليه وسلم. كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد رسول الله. وأحسن منك لم تر قط عيني يا رسول الله، وأكرم منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. إني أحب محمدا والله خير شاهدا. يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا. إني أحب محمدا والله خير شاهدا. يا ربي صل على المدى أبدا عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على أحمد صلى الله عليه وسلم.
وسلم. صلى الله على المزمل صلى الله عليه وسلم. صلى الله على المدثر صلى الله عليه وسلم. صلى الله على ياسين صلى الله عليه وسلم. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، وعلى الكرار أبي الكرماء، وعلى الزهراء وابنها. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سيدنا النبي صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. كل القلوب إلى الحبيب تميل صلى الله عليه وسلم، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، هذا رسول الله، نبراس الهدى، هذا لكل العالمين رسول. حسان بن ثابت كان شاعر الرسول صلى الله عليه وسلم، يقول في حضرة سيد الخلق وحبيب الحق سيدنا محمد، يقول فيه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأكرم منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك يا رسول الله قد خلقت كما تشاء. ودي لي سلامي يا رايح للحرم، وادعي لي وسلم لي على هادي الأمم. ودي لي سلامي يا رايح للحرم، وادعي لي وسلم لي على هادي الأمم. انظر للكعبة يا محلاها، نور وجلال يغشاها. انظر للكعبة يا محلاها، نور وجلال يغشاها. يحرسها ربي ويرعاها. وادعي لي يا سعي بإمام الصفا للمروى، يا شارب من زمزم تذكرني بدعواه. يا ساعي بإمام الصفا للمروى، يا شارب من زمزم تذكرني بدعواه. ادخل من باب السلام بتأدب واحترام، ادخل من باب السلام بتأدب واحترام. صلي على طه التهامي واسأله شفاعة وادعي لي. هنيئا هنيئا يا رايح للوادي، غرام شغلني ملا كل فؤادي. هنيئا هنيئا يا رايح للوادي، غرام شغلني ملا كل فؤادي. يا
طالع على جبل الرحمة، يا ماشي في وسط الزحمة، يا طالع على جبل الرحمة، يا ماشي في وسط الزحمة، اطلب من مولاك الرحمة واذكرني أمامها وادعيلي، وديلي سلامي يا رايح للحرم، وادعيلي وسلم لي على هذه الأمم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرزقنا زيارة بيته الحرام. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام. اللهم في تلك الليلة الغراء المباركة التي تتنزل فيها الرحمات، تقبل فيها يا رب صيامنا، وتقبل فيها يا رب قيامنا، واعتق فيها يا رب رقابنا. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا يا عزيز يا غفار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار ومن المقبولين الفائزين. اللهم اكتب لنا قيام رمضان وصيامه، اللهم اكتبنا عندك من الفائزين، واكتب لنا قيام ليلة القدر وصيامها يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل منا وعلى طاعتك أعنا، ومن شر خلقك سلمنا، وإلى غيرك لا تكلنا يا الله. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان ومن المقبولين الفائزين. اللهم اجعلنا من أصحاب ليلة القدر يا كريم. اللهم اكتب لنا فيها عملا مقبول وذنبا مغفور وتجارة رابحة لن تبور. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وكل من له حق علينا يا عزيز يا غفار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين، وقض اللهم الدين عن المدينين، وتب اللهم علينا وعلى العصاة والمذنبين. اللهم احفظ باكستان وشعب باكستان العظيم، اللهم احفظ باكستان وشعب باكستان العظيم، واجعل باكستان آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم إنا نسألك إنهم عرايا فاكسهم، جوعا فأطعمهم، لجوا بك يا الله ولا ملجأ لهم إلا أنت فأغثهم يا غوث المستغيثين، يا غوث المستغيثين. احفظ اللهم بلاد المسلمين، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، واحشرنا في زمرة النبيين
واسقنا من يد حبيبك المصطفى شربة هنيئة لا نظمأ ولا نرد بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.